السلام عليكم. يمدوك لنا غد الاحباب غير داخل ونتسلامين السلامه ديال الزان صغماصاتين نتوزونتي اسطنبول مضيق قلب بوسفور هاد اللي ساتينا كما الدراري تبارك الله زرات ميدنا المنيغ الزرينه غراس زريا الجسر تبارك الله من شكايله الا قيت كان كيلومتر ونص كيسيلان زرن الزرينه غراس غير غماصاتين اي كنوان شوف جر الجسر تبارك الله من شكايله. خالي محمد بس يا محمود ماذا هو داخل ديك كان من الجسر هذا خالي محمد يقا دايرين كي العجب زرن الدماني غزرينا غارس يقا الجسر البوسفور ولا او يسمى 15 تموز اييه الجسر هذيك انت كل اسرائيل الحديد اللي يفتنس الاسيويه هو هذا وراس الزراين ميد باش تصون الدوار تلقط المسافه الزراين غيقل البحر هذا الزراين حتى البطوات نسلي غدو الجسره وهذا كان الجسر البوسفور وهذا كل زراين البطوات نسلي هذا الزراين وين اسيا كلشي البطوات اللي في امريكا سيماس اوروبا بغينا كلشي غير غازرين يا وزركي تبارك الله خالي محمد ماني غزرين بدنا غارسات شوفها مشكله تبارك الله شوف والله ركزتي لي كيلومتر لا كيلومتر ونص كيسي لانيا وزركي تبارك الله ما يوسين الخيرنا القدره نربي تبارك وتعالى شوف كي سبيد نسيك جداغي ديال العمود غي يا نغمصاتين غي ياسي الخير انا غير سرقيس الزيكيز الحديد ديكور يا سكرنا ديكور حتى انت وانا كاع 15 تموز هذه ودني ديكيسيون مغربي على العين الخلاف غولي تمليت دور 30 صور في الفيديو سكاو 30 لو هي صافي ولا تلوح الفيديو باش تسلمي يا واخويا انا كي داري الخير هاد العجبه ودخلي محمد والله العظيم لو كنت كمان الزرا غير صغار غير كيوا كالتا شنا حتى اللي نزري غير ينوان لا يتقدم بزاف هذا يتقدم بزاف هذه مسكيده غير هي مسكيده حتى انت ديال يا البحر سبحان الله العظيم ورزلت حتى كي البحر اللي يدور غير شوف الجهه الاسيويه غير الجهه الاوروبيه الجهه الاسيويه غير تبارك الله سيدي كذا قال الخير هذا الدراري خالي محمد شكرا كيحفظ ربي تحياتي لك ودي خالي محمد الخير هذا كاع ما غيتعجب انا يتما نتمنى ان شاء الله حتى نكوني دار غيلي مكاتين نزود غيكاد غيلي مكاتين الحماس تما زيرتنا نغاتي تفولكي الشعب نغي فولكي غادي مكاتين اللي خدمت كذا خصنا ندير مكل معقول نضرب ربي يسخري الجميع الخير هذا كان اللي ساتينا كما الدراري كي يضري العجب اخويا الخير هذا يتي قال الخير هذا غير سيفالان شوف الخيوطه يوم زنغاد شوف تبارك الله يا ربي الخير هذا كاع ما غيتعجب انا يتما هو كون يحضر ربي الدراري نتمنى ان شاء الله تكون بخير وعلى خير يلاه في الجيجات في وينون ترشق ديما غير اللي بدا بارطاجي من الفيديو كون الصباح بي تحيه لكم كون الصباح بي صافي قلنا زعما نكملوا